اهلا بكم من جديد. فقرتنا الاخيره في حلقه اليوم فقره السوبر عرب معنيه بالكره العربيه، بيشاركني فيها احمد خيري. ازيك يا ابو حميد؟ ازيك يا محمد؟ اخبارك ايه؟ كله تمام الحمد لله. نبدا على طول باخبار المصريين في الوطن العربي. طبعا ابو تريكه النهارده كان مفترض ان احنا ننتظر ان هو يلعب مباراه مع بنياس امام فريق العين في الدوري الاماراتي، الا ان المدير الفني سالم العرفي يمكن فضل ان هو يريحه وما اشركوش المباراه. طبعا الدوري اتحسم للعين والنتيجه المباراه انتهت 2-2 تعادل ما بين العين وبنياس. هو طبعا منتظر ان هو هيخوض مباراه نهائي دوري ابطال الخليج بعد ما تاهل ان شاء الله ما بين الفايز من الخور والخريطيات. المباراه دي هتلعب يوم الثلاث والنهائي دوري ابطال الخليج هيبقى يوم 18 مايو ان شاء الله. والكلام ان ابو تريكه مكمل طبعا. الهدف طبعا اللي احرزه يعني اشعل الاجواء بالظبط اللي احرزه طبعا في مرمى نجران في اخر دقيقه على طريقه صفاقس وطريقه ابو تريكه المعتاده. يعني اشعل فعلا الاجواء هناك جدا. المدير الكره هناك يعني بيقول ان احنا لا يمكن ان احنا نفرط فيه. حتى رئيس رابطه المشجعين طالب رسميا يعني زي في بيان كده للاداره ان هم يجددوا مع ابو تريكه. بس هو المشكله دلوقتي مش في بنياس، المشكله في ابو تريكه. يعني تردد ان هو يعني اجرى مكالمه مع محمد يوسف ان هو عايز يرجع. الاداره دلوقتي بتتباين ما بين ان هي تفرط فيه وتبيعه نهائي عشان يعود ليها عائد مادي ولا ترجع محمد ابو تريكه. فالموضوع دلوقتي هيبقى محسوم ما بين ابو تريكه وما بين النادي الاهلي، لان بنياس يعني امر محسوم تماما. نحتاج هذا الساحر معانا في الموسم المقبل. اوكي. فيما يخص محمد زيدان وعدم صدور العفو عليه حتى الان على النقيض بقى يعني سعداء جدا بابو تريكه، ومع الاسف ما زال حاله الغضب والعصيان على زيدان على زيدان والنادي واحد، رغم ان هو يعني اعلن وبالمستندات وكل حاجه ان هو فعلا بريء من تهمه التمرد والى اخره. ولكن يعني مبارك بن محيروم ده نائب رئيس النادي قال القرار ان هو يرجع تاني للفريق الاول. طبعا هو بيتدرب مع الرديف، ده مش في ايدينا، ده في ايد المدير الفني. وطالما المدير الفني حتى الان هو مش عايزه خلاص الموضوع محسوم. فطبعا زيدان حتى الان يعني ينتظر قرار العفو حتى عشان يعود، حتى مش هقول لك للمشاركه في المباريات ولكن حتى للتدريب مع الفريق الاول. تمام. طب عبد الرحمن فاروق ظهير حرس الحدود، هل فعلا في مفاوضات؟ عمل النهارده ماتش هايل مع النادي الاهلي. يمكن من يومين فعلا ترددت انباء قويه ان الفتح بيفاوضوا ده بطل الدوري السعودي. بطل الدوري السعودي بالظبط. ان هو عنده يمكن يعني مكان شاغر في الجبهه اليمنى، وعبد الرحمن فاروق بيعتمد عليه حلمي طولان بشكل اساسي. فيعني هم خلال الايام المقبله يقال ان هو هيجي وفد من نادي الفتح السعودي علشان يتفاوض مع عبد الرحمن فاروق. عبد الرحمن نفسه بيقول ان هو عنده اكتر من عرض من انديه كويتيه اردنيه، بس هو بيفضل الدوري السعودي طبعا لو فكر في الاحتراف، لان عقده هينتهي هذا الموسم مع حرس الحدود واحتمال كبير ان هو ما يجددش. طب نروح لاخبار الكره العربيه. علي الحبسي ده حارس سلطنه عمان بالظبط حارس منتخب عمان. يمكن خد الكاس امبارح مع ويجن. يعني احنا كلنا طبعا فاكرين ويجن بعمرو زكي، ولكن احنا عندنا ممثل عربي اخر ويعني اكثر بصراحه تالقا ونجاحا مع نادي ويجن. طبعا شايفينه ماسك علم عمان حتى لما كسبوا امبارح مانشستر سيتي في نهائي الكاس. ويمكن ده جول جاي كان صادم لمانشستر سيتي بالظبط. يعني في وقت كان قاتل. وبعدين ويجن كمان يعني بيصارع الهبوط، فلما ياخد كاس طبعا انت عارف ما فيش معايير في الكره. ده اقدم كاس في العالم في التاريخ. ده اقدم بطوله في التاريخ. يعني هو طبعا انت عارف طبعا انجلترا مخترعه الكره، فهي عارف سنه كام؟ لا مش عارف بس انا عارف اقدم. طب انت عارف اقدم بطوله سنه كام؟ لا انا اعرف اختراع الكره 1882. طيب 1800 كام؟ 82. لا قبل كده، لان البطوله كانت 1871 اكيد. يبقى اخترعوها بعد البطوله. اوكي.
بس يبقى 62. يبقى اكيد 62 لان البطوله فعلا 1871 بطوله الكاس دي اقدم بطوله في تاريخ كره القدم. علي الحبسي هو اول لاعب عربي يحصل على هذه البطوله، مش بس عماني طبعا، هو يمكن ما شاركش في الفاينل ولكن هو ماشي معاهم بشكل، طبعا هو الحارس الاساسي. هو طبعا يعني المدرب فضل ان هو يدي فرصه للحارس البديل في المباراه النهائيه وتالق وظهر بشكل كويس جدا. علي الحبسي يعني من مواليد 81 عنده 31 سنه، رحله احتراف يعني مشرفه الحقيقه كمنتخب لحارس منتخب عمان. بدا من النرويج من نادي لين النرويجي، بعد كده راح انجلترا في 2006 نادي بولتون، يمكن ما ظهرش معاه بشكل كويس فاعير في 2010 لويجن، تالق تماما في الاعاره في اول موسم وكان احسن لاعب في ويجن وبالتالي تعاقدوا معاه بشكل نهائي. ايضا علي الحبسي خد احسن حارس في بطوله خليجي على مدار 4 سنوات متتاليه من 2004 لحد 2009، وطبعا البطوله الاخيره 2009 اللي احرزها منتخب العمان على ارضه. قول لي قصه مارادونا وتضامنه مع فلسطين مؤخرا. والله يعني لما نفتح كده المواقع ونشوف الاخبار ان اتحاد الكره غدا سيوقع عقد اديداس، وتلاقي على الجانب الاخر في المواقع العربيه مارادونا بيشارك في حفل افتتاح الاولمبياد الخاص. يمكن انت عارف في كل بطوله كاس عالم بيبقى معاها زي كاس عالم موازي كده اللي هو ذوي الاحتياجات الخاصه، فيبقى في كاس عالم ذوي الاحتياجات الخاصه في البرازيل ان شاء الله في 2014 بيتعمل تصفيات علشان يتاهل منتخب من غرب اسيا الى هذه البطوله. فهو شارك في مهرجان الافتتاح اقيمت في دبي، وحضرتك عارف دبي ايضا مختاره كسفير للرياضه، فهو حتى يعني هنشوف الصور دي نقطه ضربه البدايه في المهرجان. حرص ان هو يروح للوفد الفلسطيني لان الوفد الفلسطيني من ضمن الثمان منتخبات المشاركه في البطوله، واتصور معاهم زي ما حضرتك شايف، وخد حتى الكوفيه الفلسطينيه من القنصل الفلسطيني في دبي ورفعها، ويعني قال قد ايه انا متضامن مع القضيه الفلسطينيه وسعيد. طبعا هو بيخطب برضه ود بشكل او باخر الجماهير العربيه، هو متواجد في الامارات، ولكن لما تشوف يعني نموذج ورمز زي مارادونا يعمل حاجه زي كده اكيد طبعا بتنتقل للعالم كله. فلما نشوف ده ونشوف يعني التضامن ده مع القضيه الفلسطينيه، ونشوف اتحاد الكره المصري وهو لا يعبأ شيء بان هو سيوقع عقد مع شركه راعت مهرجان لتهويد القدس، يعني القلب يحزن سعيد. تحت ذمه الفلوس يعني، عارف انت ما يعني ما نقول. طيب نروح للغضب السعودي بسبب الهتافات العنصريه لجماهير الهلال. مباراه الاتحاد جده والهلال السعودي في يمكن في ربع نهائي كاس ولي العهد انتهت 1-1 وصعد اتحاد جده، فما كان من جماهير نادي الهلال الا انها ابتدت يعني تطلق. دي احنا شايفين طبعا الاهداف معانا، طبعا هم كانوا في الذهاب كسبان الاتحاد 3-2 وبالتالي صعد لنصف النهائي. جماهير الهلال ما كان منها الا انها ابتدت تردد هتافات عنصريه، قعدت تهتف نيجيريا على اعتبار ان في عدد كبير من لاعبي اتحاد جده السعودي بشرتهم سمراء، فطبعا دي هتافات عنصريه. بالتالي طبعا يعني اداره نادي اتحاد جده السعودي اعربت عن استيائها بشكل كبير جدا، وقدمت شكوى لوزاره الشباب والرياضه السعوديه ان هي بتطالب بايقاف مثل هذه التصريحات او الهتافات. يمكن ده حصل برضو من سنتين مع جماهير النصر، نفس الهتاف برضو نيجيريا. فيعني ليه بقى العنصريه تبدا تدخل حتى في ملاعبنا العربيه، خاصه ان لا وبعدين عايز اقول ان البشره السمراء في السعوديه كتير بالظبط. كنت لسه اقول لك يعني دول مش مختلفين، ده احنا عرب يعني العرب فعلا. لا والبشره السمراء مظبوط حاجه موجوده بشكل كبير. فكان هو يعني كان نوع بس فقط من الضغط العصبي ان هم خرجوا من البطوله، طبعا ما خدوش الدوري، فيعني بيحاولوا عارف اي حاجه وخلاص. انت عارف برضه الجمهور احيانا يعني بتفلت منه كده في لحظه تعصب. طب السد نروح لقطر، والسد بيثأر من لاخويا في كأس أمير قطر. يعني كأس ولي العهد، هو في كأس ولي العهد وفي كأس أمير قطر. لاخويا لسه واخد من اسبوع بالظبط. هو كأس ولي العهد ده بيبقى يعني مجرد بطولة. اسم لاخويا ده صعب قوي. الاخويه هو بالظبط. لاخويا يعني ايه لاخويا؟ ما اعرفش. هتلاقي اسم حي مثلا هندور عليه من سيرش اسم مدينه او حي. هو في كأس ولي العهد ده بيبقى اول 4 من ترتيب الجدول الدوري هم بيلعبوا البطوله، الاول مع الرابع والثاني مع الثالث، يعني بتبدا بالظبط من دور الاربعه. فبالتالي الاخويه خد الكاس ولي العهد. كاس امير قطر بقى اللي هو بيبدا من الدور التمهيدي، يعني زي مثلا كاس مصر عندنا او كده. نجح السد ان هو بقى يعني يرد اعتباره ويتغلب بنفس النتيجه 3-2. الاخويه برضو خد البطوله، كسب 3-2. يمكن احرز الهدف الاول ده يوسف المساكني طبعا للاخويه، طبعا لاعب المنتخب التونسي في الدقيقه 26. السفاح العراقي يونس محمود تعادل يعني بعرضيه كده من نزيل بالحاج طبعا الجزائري، وهو خد حتى مان اوف ذا ماتش في المباراه دي في الدقيقه 31. بعد كده كاسولا في الدقيقه 58 احرز الهدف الثاني للسد.
الوداد، وتعادل ديا السنغالي للاخويه في الدقيقه 66، ولكن هدف قاتل برضه على طريقه الاهداف القاتله في الدقيقه 89 قدر حسن الهيدوس ان هو يحرز هدف من يعني ده الكوره ده الهدف الثالث لحسن الهيدوس، هدف رائع جدا من ضربه حره. انا هوريك هدف للاعب تونسي اسمه صابر خليفه بيلعب في فرنسا اشد من الهدف ده. طيب. بس هم هيجهزوا لي كده الانسرتات دي بعد لما نخلص الجزء بتاعك. تمام يا استاذ ان شاء الله يعني بينتظر الريان بقى في المباراه النهائيه لكاس امير قطر. قدامي دقيقتين 3 خلاص. تمام. طب الترجي بيواصل التفوق في دوره النخبه. خلاص اتحسم موضوع الافريقي ولا البنزرتي ولا الكلام ده، واتلعبت الماتشات فعلا دوره النخبه. نفس الكلام عندنا، بس احنا عندنا دوره النخبه اللي هو الاربعه اللي هيتاهلوا عشان يتحسم البطل الدوري هيتلعب من دور واحد، هناك بيتلعب من دورين. فالترجي النهارده كان بيلعب في الجوله الثانيه كان بيلعب الافريقي التونسي، قدر ان هو يكسب بهدف من راسيه احرزها كريم العواضي في الدقيقه 65، وكده بقى معاه 6 بونت لان هو كان في الجوله الاولى كسب خارج ارضه على الصفاقسي 3-2. في المقابل بقى دي المباراه الثانيه اللي شهدت العديد من الاهداف ما بين فريق الصفاقسي وفريق النجم الساحلي. الصفاقسي نجح ان هو يفوز خارج ارضه على ملعب سوسه ملعب النجم 3-1. يمكن ادريس كواتي حرز الهدف الثاني في الدقيقه 53 للصفاقس، وفي الدقيقه 69 عزز محمد علي منصر في اضافه الهدف الثالث، وكان يمكن الهدف الاول كان احرزه الصفاقس في الدقيقه 8 عن طريق محمود بن صالح. الوفاق ستيف انت عايز تقول لي الجدول سريعا؟ الترجي طبعا كده معاه 6 بونت، وهو ده يمكن يعتبر الاقرب، بس طبعا لسه في 4 مباريات. الصفاقسي في المركز الثاني 3 بونت، والنجم الساحلي 3 بونت. الافريقي ابتعد عن الصوره تماما بالخساره مباراتين. وفاق ستيف خلاص نقطه ويتوج بطل الدوري الجزائري. بالظبط، هو دلوقتي معاه 58 نقطه، نجح ان هو يفوز على شبيبه القبائل في مباراه كبيره 4-1. هشام العقبي احرز الهدف الاول للوفاق في الدقيقه 11. تعادل شبيبه القبائل في الدقيقه 27 عن طريق هشام مساعديه. جمال بالعمري مدافع شبيبه القبائل احرز الهدف الثاني في الخطا في مرماه مدافع الشبيبه لصالح طبعا وفاق ستيف. بعد كده اكرم جحنيت في الدقيقه 79، وعاد هشام العقبي احرز في الدقيقه 77. ودلوقتي معاهم 58 نقطه، واتحاد الحراش بعديه معاه 53 نقطه، ولكن حتى لو تعادل هيبقى 59، ولو كان كسب اتحاد الحراش هيبقى 56، هيبقى فرق 3 بونت بس. هو طبعا فاضل جولتين، ولكن المواجهات المباشره ما بينهم محسومه لصالح وفاق ستيف، وبالتالي هو يحتاج لنقطه واحده فقط في الجوله الثانيه، وعنده اهلي بوعريج يوم الثلاث الجاي ان شاء الله. لو احرز نقطه التعادل هيبقى كفيل ان هو يختم تماما دوري الجزائر. لنا الجدول كده بسرعه سريعا. بالظبط، اتحاد الجزائر كسب الجوله دي. ايوه كسب 1-0 الشبيب بجايه، وفاق ستيف طبعا 4-1. اتحاد الحراش كسب 2-0 ولكن طبعا على الشباب بلوزداد، ولكن فوزه يعني خلاص ليس له معنى. شبيبه الثوره خسر 2-3 من مولوديه وهران. ترتيب الجدول سريعا: وفاق ستيف في المركز الاول 58، يليه اتحاد الحراش 53، مولوديه الجزائر غير مولوديه وهران ده 50 نقطه، شباب قسطنطين 48، واخيرا اتحاد العاصمه في المركز الخامس برصيد 45 نقطه. عايز اقول لك ان الاخويه مش اسم مدينه، ده معناه الاخوه تمام سريعا والفداء والحاجات دي. طيب نشكر وليد الحديدي بقى كده على طول قالها لي. والكره اخترعوها يا عم 36. طب ده 1836. طب انا معايا المعلومه وانت قلت 82. وانت بتغلطني يا احمد؟ لا خالص، هي اصلا ديمقراطي. لا اختراعها بعد بيقولوا لك هتوحشنا يا خالد. خلص عليك السباعي. قول لي نخش على العرب الكويتي وشكوته ضد اتحاد العاصمه للرورة. خلاص يعني احنا 48 ساعه تفصلنا عن اياب بقى نهائي كاس الاتحاد العربي بين والاقرب لاتحاد العاصمه. والاقرب لاتحاد العاصمه لانه تعادل في مباراه الذهاب 0-0، وغير كده اجواءه بتاعت الجزائر اقوى طبعا، لان حتى الكويت لحد دلوقتي دوري هواه مش محترفين. فهم وصلوا المطار يوم الجمعه مطار الجزائر، واستقبلوهم بالورود والحياه كانت جميله جدا، وكانوا سعداء بالاستقبال، وتصريحاتهم كلها في المطار ان هم سعداء طبعا برد الاستقبال. ولكن فوجئوا بقى بمجرد ما راحوا عشان يتمرنوا اول تمرينه بهذا الملعب اللي حضرتك شايفه، يعني هو حديقه مش ملعب، مليان حفر ومليان نقر، وبعدين ما قدروش ان هم يتدربوا عليه بشكل كويس. والمدرب حتى جوزيه ماريا المدير الفني العربي الكويتي يعني مش ممكن يكون ده ملعب يعني. بص المنظر، يعني الحفر والنقر هم حتى صوروه يعني، لان كمان حصلت مشكله مع الوفد الاعلامي الكويتي ان هم صدروا الكاميرات بتاعتهم في المطار، لان ما كانش ليها تصريحات والى اخره، فبالتالي ما كانش في حتى كاميرات ان هو يتصور اول مران ليهم، فتصوروا بكاميرا موبايل. هتشوف حتى لما الكاميرا هتقرب على الجون، شايف حضرتك عند الجون الحفره عامله ازاي، ما فيش اصلا نجيله، يعني ما فيش نجيله. فطبعا هم قدموا شكوى للاتحاد العربي قبل المباراه ب 48 ساعه. الاتحاد العربي رئيسه محمد روراوه، فالموضوع يعني منها نائب رئيسه مش رئيسه، نائب رئيسه بالظبط. فالموضوع يعني
عارف منها في بيته يعني. بالظبط. وبعدين هو كلارو راول عامل كده بالظبط. يعني هو صعب الاقتراح. هو الاتحاد الجزائري حتى يعني تعلل بان هو انتوا جيتوا في وقت متاخر في اليوم، فما كانش عندنا ملعب تاني، لان المدرب طلب ان هو يعني ده يقعدوا يشربوا فيها الليمون بتاع هو ما قدرش يعمل حاجه كده، كل يعملوا تدريب خفيف وجري حوالين الملعب وخلاص. ما قدرش يعني افريقيا اسوأ ملاعبها مش كده الحقيقه. ما كان يجب على الجزائر او اتحاد العاصمه انها يعمل كده. تمام. ده كان اخر حاجه في بقى ده ابرز مباريات الاسبوع كده بنرشحها بس للساده المشاهدين يتابعوا معانا. يعني طبعا يوم الثلاث ان شاء الله النهائي الفاينل. مباريات الاسبوع على المستوى العربي يعني. المستوى العربي بالظبط. يعني طبعا الفاينل ان شاء الله ما بين الاتحاد العاصمه الجزائري والعربي. بعد كده يا احمد عايزك تقعد قدامي بغطره بقى عشان ما انا دخلت بيها. ما احنا كنا يعني انت زمان كنت بتقترحها، يعني شاءت الاقدار ولبستها وطلعت بيها على الهواء. بالظبط. احس ان انت تخش قدامي بغطره بعد كده. طيب فان شاء الله اتحاد العاصمه هيلاعب العربي الكويتي نهائي كاس الاتحاد العربي ده يوم الثلاث ان شاء الله على الجزيره المفتوحه. الخور القطري هيلاعب الخريطيات على نصف نهائي دوري ابطال الخليج اللي هو اللي هيقابل ان شاء الله بني يزد. هيبقى على الكاس قناه الكاس القطريه. يوم الجمعه اتحاد جده السعودي والفتح السعودي في نصف نهائي كاس ولي العهد على قناه السعوديه الرياضيه. اخيرا يوم السبت السد القطري والريان القطري نهائي كاس امير قطر ان شاء الله هيبقى على قناه الكاس القطريه. تمام. بشكرك يا ابو حميد، شكرا جزيلا. قبل ما اختم عندي كده حاجات لو جاهزه يا جماعه ممكن. عندنا وداع اسطوري. بص ركز معايا في الثلاث اربع حاجات دول يعني من قفشات النهارده. كان في وداع اسطوري طبعا السير اليكس فيرجسون المدير الفني لمانشستر يونايتد. شايفينه يعني الراجل طالع من التيوب بتاع الفريق وتشامبيون البطل يعني موجوده قدامنا على المدرجات في الجمهور بتاع مانشستر يونايتد. يودع نجم التدريب في التاريخ السير أليكس فيرجسون اللي قرر اعتزال التدريب نهائيا بعد أن انتهى هذا الموسم. المباراة كانت طبعا مع سوانزي سيتي النهاردة، وبعد 26 سنة من تدريب أكبر وأقوى وأعظم فريق في التاريخ بيعلن ايضا اكبر واقوى واعظم مدرب اعتزاله نهائيا لمهنه التدريب. النهارده الحقيقه شارك برضو نجمنا احمد حجازي لاول مره بعد غياب 6 شهور مع فريقه الايطالي فيرنتينا في الدقيقه 73. قدامنا احمد حجازي بينزل عشان يشارك في المباراه طبعا تحت قياده النجم الايطالي القديم المعروف مونتيلا. الحقيقه ظهر بمستوى جيد في الكام دقيقه اللي لعبهم احمد حجازي، وكان ثابت على اقدامه في الملعب. عارفين انه اختفى 6 شهور بسبب اصابته باصابه الرباط الصليبي. الحمد لله عاد معافيا تماما احمد حجازي، وهيكون اضافه ان شاء الله لمنتخب مصر خلال الفتره المقبله من تصفيات كاس العالم. صابر خليفه ده راجل بيلعب في ايفيان الفرنسي. كان في النهارده ليهم مباراه مع نيس انتهت بفوز نيس 4-0. بص بقى الجون ده الراجل عمل ايه صابر خليفه. بصوا الجون منين بقى؟ من على بعد 60 يارده بالظبط. ده من قبل كمان دايره السنتر بتاعت الملعب. مش ممكن يعني. الراجل بص استلم الكوره عمل ايه يعني، حط الكوره رائعه بشكل رائع جدا الحقيقه. تخطط حارس المرمى اللي كان متقدم علشان خاطر يحرز هدف. ويحسب له كمان تركيزه ان هو شايف من لان هو مش عاملها عشوائي يعني. هو شايف طبعا. لا الكوره كانت طبع على الارض ورغم كده مشيت معاه. فيحسب له طبعا ان هو شايف من على هذا البعد ومركز ان هو يحط هذا الهدف. يفكرنا بهدف سيد ابو حفيظ في الترجي، بس ده احسن طبعا واصعب بكتير. احسن وهدف انا في شادي ممدوح الماتش الاخير. ده اهدافك. طيب الندالة مش بس في الحياه. ده اخر حاجه عندنا النهارده. الندالة مش بس في الحياه، في لاعب ندل جدا جدا في احدى المباريات. هتشوفوا دلوقتي عمل ايه وخم حارس المرمى ازاي واحرز هدف ازاي. بصوا بقى حارس المرمى اللطيف ده، راجل مسك الكوره وطويل وعريض وقيمه يعني. بص بقى اللي واقف ورا، بص الثعلب اللي ورا ده، بص الثعلب، بص مفيش اندل من كده الحقيقه يعني. بص ثعلب، بص وعارف، بص قزم كمان اصلا. بصوا لم العملاق ازاي يعني. ده ثعلب مكار فعلا. انا عيدها لكم تاني عشان تشوفوا ان الذكاء برضه لازم اللعيب برضه يشغل مخه. لا واقف وعارف. بص يا احمد. الحرب خدعه يا استاذ محمد. بص الحرب خدعه. لا وفي ثانيه قام جاي لافف من حواليه ولمه كمان. مش مثلا حطها، لا لمه الاول يعني بعطره
يعني خم لا بس انا ضد وصف ان هو ندل يعني ده مكر ودهاء وده رائع. لا بس دي ندالة قوي يا احمد. لا مش يعني ندالة. تيجي واحد تيجي من وراكم خبطك يعني دي لا مش ندالة، انا معترض. عموما حابين نختم بهذه اللقطات. بشكرك يا احمد شكرا جزيلا. بشكركم مشاهدينا الكرام، حسن المتابعه. غدا ان شاء الله في تمام الساعه 11 مساء حلقه جديده من سوبر كوره، وفي امان الله.